الداشبورد دي تفاعليه، حلو الكلام، وفي نفس الوقت حيه، يعني اي تحديث هيحصل على ملف الجوجل شيت هيسمع اوتوماتيك في الداشبورد. بعد الفيديو ده مش هتخلي حد يعمل لك داشبورد تاني، الموضوع انتهى خالص. هعمل لكم 3 داشبورد بكل التفاصيل اللي انت ممكن تحتاجها، مش هتحتاج لحد. ركز معايا. لو جيت بصيت معايا هنا، ده ملف الاكسل اللي احنا هنشتغل عليه. تمام، ملف الاكسل ده في لوحه المؤشرات، في داشبورد سهله بسيطه سيمبل زي ما انت شايف كده، في مبيعات، في منتجات، في الفروع، في المندوبين، في تحليل الشهر، في المرتجعات. تمام. والمنتجات على فكره والمبيعات بالتفصيل تقريبا هي معديه زي ما انت شايف كده بالظبط 1253 خليه. طيب، احنا هنستخدم كلود وشات جي بي تي وجيميناي. طيب، هنستخدمه ازاي؟ ركز معايا. اول حاجه احنا هنروح لكلود. كلود هيساعدنا في حاجه واحده بس، ان هو هيكتب لنا طيب، هيكتب لنا برومبت ازاي؟ طب عشان تبقى فاهم، انا معايا برضو الملف هنا، بس ده على جوجل شيت، يعني هو معايا على جوجل شيت ومعايا على الاكسل. هنستخدم الاثنين مع بعض، هقول لك ليه. هنيجي هنا، تمام، هنعمل باك سلاش، هختار سكيلز. انا كنت منزلها، وعلى فكره احنا كنا سطبناها مع بعض قبل كده، اسمها برومبت ماستر. برومبت ماستر دي بتساعدك ان انت تكتب سكريبت، فدي احنا هنستخدمها مع بعض. اول حاجه احنا هنرفع ملف الاكسل اللي احنا هنشتغل عليه، بحيث ان هو يقدر يقراه بشكل كويس جدا. طيب، في موقع اسمه دريبل. ماشي. الموقع ده عليه كميه ديزاينات للداشبورد، احنا ممكن نختار منهم شكل معين بحيث ان هو يبقى ريفرنس للاي اي، بحيث ان هو يعمل حاجه شبهه بالظبط. خلاص. هنشوف احنا عايزين، هنختار زي ما هنا في السيشن، نقول له عايزين سيلز داشبورد. تمام، احنا مش عايزين يعني ايه نتوه، لان هنلاقي ديزاينات كتير جدا، فهنختار الديزاين اللي احنا عايزينه. هو فتح معايا بالشكل ده زي ما انتم شايفين اهو، في عندنا كذا داشبورد، انا عجباني دي، هنختار دي. تمام. بس فيها فلترز ما فيش فيها فلاتر، فاحنا هنسيبها خالص، لا سيبك منها. تمام، احنا ممكن نشوف دي. تمام، كويسه. خلاص، احنا هنقوم عاملين لها سكرين شوت زي ما انتم شايفين كده. ناخد السكرين شوت دي، خلاص، بحيث انها تبقى ريفرنس للاي اي، لان انا هقول له ان احنا عايزين نعمل زي الفل. ونيجي هنا، أنا كنت كاتب البرومبت، هقول له ماشي. انا طلبت منه ان هو يعمل لي، يقرا ملف الاكسل كويس جدا ويعمل لي داشبورد تفاعليه، وانا رفعت له صوره عايز شبهها بالظبط، وان هو يكتب لي البرومبت عشان احنا هنوديه لشات جي بي تي، ونشوف البرومبت اللي هيطلع ونطلع بينا على شات جي بي تي. طيب تمام، هو خلص لي البرومبت. تمام. ونزلنا تحت، هو بيقول لي لو سمحت ارفع مع شات جي بي تي ملف الاكسل، وفي نفس الوقت ارفع الصوره كريفرنس. احنا هنستخدم شات جي بي تي وورك زي ما انتم شايفين. ليه؟ لان انا عندي هنا سايتس، وانا محتاج السايت بحيث ان هو يقدر يطلع لي الداشبورد اتش تي ام ال بشكل كويس جدا. اول حاجه اعملها قبل اي حاجه، احنا هنعمل باك سلاش، وعايزك تبص هنا معايا ان انا هبدا استخدم زي ما انت شايف هنا، هستخدم سايت بيلدينج، دي سكيلز موجوده، وهستخدم برضو سايت هوست. حلو الكلام. زي ما انت شايف كده، دول اهم حاجه بالنسبه لي. خلاص. وهرجع هنا يا باشا، اقوم عامل ابلود لملف الاكسل اللي انا هستخدمه، في نفس الوقت للصوره اللي انا عايز شكلها، واعمل كوبي للبرومبت. خلاص. اختار هنا الموديل، انا هختار سول. تمام، احنا عايزينه يكون سريع شويه، اخترناه فاست. ماشي. الايفورت انا عايزه هاي، مش عايزه لايت. خلاص، واقول له يا باشا دن. ونشوف الداشبورد اللي هو هيطلعها لي، البرومبت اللي كلود كتبه والكلام ده كله شكلها عامل ازاي. طيب، هو خلص الداشبورد زي ما انت باصص معايا هنا، هو خلصها هنا بالمنظر ده. تمام. انت لو جيت في حاجه اسمها انوتيت على الجنب هنا، اللي هي دي، لو انت ضغطت عليها بالمنظر ده، اي مكان انت هتقف عليه عايز تضغط، يعني مثلا لو ضغطنا هنا بيقوم فاتح لي هنا ان انا اكتب كومنت، والكومنت ده هيجي لي في صيغه برومبت ان هو يقدر يغير الموضوع ده. وبعدين اختار بقى اللي انت عايزه بقى، عايز تغير اللون ده، عايز تنزل تغير الشارتس دي، عايز الكلام ده. طيب، احنا عايزين نعرض شكل الداشبورد. تمام، انت بتضغط عليها فوق كده بيبدا هو ينقلها لك. طيب، دي شكل الداشبورد اللي احنا اخترناها، ودي الداشبورد اللي ظهرت. تمام. يعني بص، حتى الفلاتر هنا، لو ضغطنا مثلا على اي فلتر، تمام، هتلاقي الارقام بتتغير معاه. حلو. زي ما انت شايف كده، هنصفي الفلاتر اهو.
المندوبين، المراجعات، الكلام ده كله ما شاء الله. يعني هي داشبورد ومعموله بنفس الشكل اللي احنا عملناه، يعني بنفس الشكل اللي احنا اخترناه. فهي داشبورد تفاعليه، ودي هتنفعك انت لما بتيجي تعمل برزنتيشن او هتيجي تعرض، انت هتعرضها على طول. طيب هل هي الداشبورد دي حيه؟ لا، الداشبورد دي مش حيه للاسف. يعني بمعنى ايه؟ يعني بمعنى هنا في الاكسل اي تعديل على الارقام عمره ما هيتعدل هنا على الداشبورد. يعني الداشبورد بتبقى دي وليده اللحظه. طيب هيجي واحد يقول لي طب انا هعمل بها ايه؟ قلنا دي للبريزنت. طيب واحد يجي يقول لي انا عايز بقى واحده تفاعليه وحيه. لو عايز واحده تفاعليه حيه تعالى معايا، وهتبقى مجاني على فكره. طيب هنعملها ازاي؟ هنقوم جايين هنا، هنفتح جوجل جيميناي. حلو الكلام اهو. خلاص، وركز معايا علشان دي مهمه جدا. هنقوم رايحين تاني على حبيبنا كلود. هنكتب بقى في البرومت ده بشكل رهيب مختلف شويه. هنقول بقى انا عندي الملف ده على جوجل شيت، وهربطه بجيميناي علشان هعمل، ركز معايا بقى، هنقول له ايه؟ جوجل اب سكريبت. جوجل اب سكريبت، ركز معايا، جوجل اب سكريبت. اكتب لي البرومت بشكل احترافي ويكون مناسب لنفس شكل الداشبورد اللي رفعتها. عايز بقى تبقى تغير الشكل، غير الشكل. طيب هنستنى منه هنا البرومبت. احنا هناخد البرومبت ده وهنروح على جيميناي، بس هنا البرومبت هيبقى الشكل مختلف تماما وهنطلع حاجات مختلفه تماما. ركز معايا. طب هو خلاص خلصت البرومبت زي ما انت شايف كده، تمام. هنعمل كوبي للبرومبت ونروح على حبيبنا جيميناي. طبعا هنفتح نيو شات. اول حاجه هنقوم جايين هنا هنعمل اد فروم درايف. هو هنا مربوط بدرايف، تمام. هندخل على جوجل شيت، تمام. هو هنا موجود اهو، ده الملف. هنقول له انسيرت اللي هو هنا ده، تمام. ونرجع تاني على جيميناي ونحط البرومبت اللي انا خدته منين؟ من كلود. حلو. وهنسيبه يطلع لي إيه اللي هيطلع. المفروض ان هو بيطلع لي 3 كود: كود دوت جي اس، وعندي اتش تي ام ال، وعندي سكريبت. كل واحد من دول الكود ليه كود، والاتش تي ام ال لها كود، والسكريبت ليه كود. انا مش عايزك تبقى فاهم كود خالص، ركز معايا وشوف ايه اللي هيحصل بالظبط. طيب هو خلص لي البرومبت، تمام. لو جيت بصيت البرومبت كبير جدا فوق ما انت متخيل، تمام. هو المفروض ان هو مقسم لي الكود ل3 عناصر، تمام. لو جيت نزلت تحت، اول كود عندي هنا هيبقى اللي هو كود دوت جي اس. خلاص هنطلع فوق كده. بص انا مش عايزك تتوه يعني، خلاص انا مش عايزك تتوه خالص. ده اول كود اللي هو كود دوت جي اس. ركز معايا اهو، كود دوت جي اس. اول حاجه احنا هنعملها هنجيب، هات لي هنا البتاع ده هنا كده مثلا، ده تقرير المبيعات. لو جيت بصيت عندي هنا فوق في حاجه اسمها اكستنشنز. حلو. هنضغط على الاكستنشنز دي هنلاقي في حاجه اسمها الاب سكريبت. اب سكريبت هنقوم ضاغطين عليها بالمنظر ده. تاني بنقوم واقفين على الاكستنشن، من الاكستنشن بنختار الاب سكريبت. لما تختار الاب سكريبت هو بيقوم فاتح لك دي. يبقى عندك 3 حاجات: عندك كود، وعندك اندكس، وعندك سكريبت او ستايل، مش هتفرق. طيب اول حاجه هنعملها هنقوم عاملين كوبي للكود دوت جي اس كده. حلو الكلام. ونعمل كنترول ايه ونمسح الكلام ده كله ونعمل كنترول في. حلو الكلام. طيب يبقى كده احنا خلصنا من الكود ده. ننزل هنلاقي الكود بتاع ال HTML. هنعمل كوبي. ولو جيت لاحظت ان كود ال HTML لازم يكون مكتوب اندكس. حلو. يعني لو جيت بصيت هنا هتلاقي مكتوب اندكس، يعني كود ال HTML ده لازم يبقى اندكس. يعني لما نيجي نرجع هنا هنلاقي عندي index دوت HTML. لو هو مش متسمي اندكس سميه اندكس. نعمل كنترول A ونمسح، وكنترول V. اخر حاجه اللي هو السكريبت او الستايل. طيب هنقوم نازلين كده، نفضل ننزل لحد ما نخلص الكود. حلو. كبير طبعا لان التفاصيل بتاع الملف كبيره على فكره، تفاصيل الملف مش صغيره.
انا تعمدت ان احنا نجيب ملف كبير مش ملف من تاب واحده، بحيث ان احنا نقدر نتعامل معاه. بالظبط. وصلنا هنا للاتش ام اللي بعدها او السكريبت اللي بعدها، هنعمل كوبي. لو لاحظت هو انا مسميها ستايل. طيب الاول معلش هنقوم عاملين كنترول ايه، كنترول، نمسح كله. خلاص، ونيجي هنا هنسمي ده ستايلس. خلاص، نيجي هنا لو وقفت عليه ضغطت على الثلاث نقط دي هتلاقي حاجه اسمها رينيم. هنقوم كاتبين ستايل. هو لما بيجي يسيب بيسيب لوحده اسمه ايه ده، دوت اتش تي ام ال. حلو الكلام كده، المفروض ان احنا سيبنا كل شيء. لو انت نزلت اصلا هتلاقي في البرومت هو كاتب لك التعليمات. حلو. يعني لو نزلنا بعد ما خلصنا الكود ده، هيجي يقول لك هتفتح جوجل اب سكريبت، عندك ستايل دوت اتش ام ال، اندكس وكود، هتسميهم. طيب احنا خلصنا الكلام ده كله، يعني راجع الخطوات دي، لو ما فهمتهاش ارجع لها تاني. في عندك هنا في الجنب حاجه اسمها ديبلوي. حلو. هنضغط على السهم ده هيقول لي نيو ديبلويمنت، هيقوم فاتحها لي بالمنظر ده. هنسمي دي سيلز، سيلز داشبورد. طيب هتيجي تنزل تحت هتلاقي الايميل بتاعك او الايميل اللي انت بتستخدم بيه، طبعا ده ايميلي. وهيجي يقول لك انت عايز مين، اللي معاه الجوجل اكونت ولا اي حد. لو احنا عملنا اي حد بحيث ان اللينك لما يتعمل له ديبلوي يبقى مع اي حد، هنعمل ديبلوي سوا كده مع بعض. هنا طلعه لي على طول. على فكره ساعات بيجي يقوم باعت لك تحذير، يقول لك احنا في حاجات كذا وكذا وكذا، هتنزل على ادفانسد وتختار ان لا، ما مش مشكله ان انت ده اللينك ده سيف. ونقوم ضاغطين على اللينك ده. وخلي بالك عشان اللينك ده هو اللي هتبعته للناس، هتضغط عليه كده. تمام. هو هنا حمل لي الداشبورد. طيب لو جيت بصيت هنا كل الحاجات طبعا شغاله. تمام. لو جينا هنا جميع الفروع، مثلا فرع الرياض، جميع الفروع، فرع ابو ظبي، فرع الخلديه، فرع مش عارف ايه، الربح، عدد الفواتير، الكميه. طيب الداشبورد دي بقى تفاعليه، والداشبورد دي حيه. يعني اي تغيير هيجي على الرقم، او اي تغيير هيحصل في الرقم في ملف الجوجل شيت اللي هو مربوط بيه، اوتوماتيك هيتغير فين؟ في الداشبورد دي، عشان تبقوا فاهمين. يعني انت عندك الداشبورد اهو، عندنا اتنين داشبورد. ادي الداشبورد الاولانيه. تمام. قلنا الداشبورد دي تفاعليه بس مش لايف. طيب الداشبورد دي بقى تفاعليه ولايف، يعني اي تغيير هيحصل هيكون موجود معاك بالظبط. بس اهم حاجه تركز في الخطوات كويس. طب هيجي واحد يقول لي يا باشا انا ولا عايزها اتش تي ام ال، ولا عايزها تفاعليه ولا حقيقيه، انا عايز بقى الداشبورد دي موجوده في ملف الاكسل بتاعي. طيب الطريقه بتاع اللايف دي فري. طيب الطريقه اللي قبلها استخدمناها مع شات جي بي تي بفلوس. طب اخر طريقه خالص هتبقى بقى بفلوس، بس الطريقه دي هتبقى مع كلود. طيب لو انا فتحت ملف الاكسل بتاعي هنا، هتلاقي في عندك فوق هنا كلود. تمام. كلود دي عشان تظهر لك لازم تبقى انت مشترك في البرو. لما تيجي تضغط عليها هنا بالمنظر ده بيبدا يفتح كلود نفسه. طيب انا ممكن اروح لكلود الاولاني اقول له اكتب لي داشبورد، اكتب لي برومت هكتبه ليك، بحيث ان هو يطلع لي الداشبورد على الاكسل. طب هو فتحه لي اهو بالمنظر ده. لو رجعنا على كلود تاني هنا هنقول له الوضع اختلف بقى. اقول له ايه يا باشا؟ طيب عايزك تكتب لي برومت هبعته لكلود اللي هو انت، اللي موجود على اكسل، بحيث يعمل لي الداشبورد على ملف الاكسل نفسه. وهستنى يطلع لي البرومت واخد البرومت واوديه هناك. انا عايزك تبقى عارف ان ملف الاكسل ده نفسه، تمام، كان عليه داشبورد، بس الداشبورد دي هي مش عجباني. يعني هي عاديه خالص، مفيش فيها اي حاجات تفاعليه، مفيش فيها اي حاجه شكلها كويس. تمام. فاحنا هنرجع على كلود وناخد منه البرومت بتاعه ونقوم راجعين ونشوف التفاصيل بتاعتها هتمشي ازاي. طب هو كتب لي البرومت، هنعمل كوبي للبرومت زي ما انتم شايفين. هنرجع هنا على ملف الاكسل. حلو. هنختار هنا اوبس 5. خلاص هو معمول هنا ايه، اوبس 5 يا باشا، ضن. واقوم باعت له البرومت. ادي ملف الاكسل اللي هنفتحه اهو، هنحط له البرومت، هنختار اوبس 5 واقول له يا باشا انطلق. واتفرج على شكل الداشبورد اللي هتطلع لما انا كتبت له البرومت على الاكسل. طبعا الداشبورد هتبقى تفاعليه لان اي حاجه، ولايف طبعا لان اي حاجه هتتعدل في ملف الاكسل لان كلها معادلات، هو بيبدا يبني المعادلات وهتلاقيها اتعدلت بشكل تلقائي. خلاص هتيجي تبص هو بدا يحط عندي التفاصيل، بدا ينشئ، بعد كده هيعمل الفلاتر، بعد كده هيحسب، بعد كده هيعمل المعادلات بتاعته. تمام. بعد كده يعمل الكي بي ايز ويضيف الشارتس، وبعد كده يتحقق من النتائج عشان يشوفها ماشيه ازاي. لو جيت بصيت بدا هو هنا ادي لوحه افق، بدا يعمل جنبها
الداشبورد. هو سماها داشبورد، بدأ يظبط الصفحه كده بحيث ان هو يتعامل فيها. طيب هو عندي هنا خلص الداشبورد على الاكسل. لو جيت بصيت كده تفاعليه اهو، يعني انت لو اخترت مثلا الهواتف الذكيه هتلاقي الشارتس نفسها بتتحرك. مثلا لو اخترنا فرع جده، فرع دبي، مثلا هناخد الامارات، انت فاهمني، هنا السعوديه، هتلاقي كل الحاجه بتتغير بناء على الايه، الفلتر اللي احنا هنختاره. حلو الكلام. طبعا انت حبيت تعدل بقى وتزود وتدي اشكال جماليه براحتك، انت هتكتب هنا اللي انت عايزه. كده بقى عندي معايا الداشبورد التفاعليه اللي على الاكسل، وطبعا حيه لان هي كده كده متصله بالمعادلات بتاعه الاكسل. وفي نفس الوقت بقى عندي الداشبورد دي تفاعليه. حلو الكلام. وفي نفس الوقت حيه، يعني اي تحديث هيحصل على ملف الجوجل شيت هيسمع اوتوماتيك في الداشبورد. والداشبورد ديت تفاعليه. حلو الكلام. بس ما هياش حي. كده معانا 3 داشبورد انت ممكن تعملهم بالاي اي. انت مش هتحتاج لحد تاني ممكن يعمل لك الداشبورد. الموضوع سهل وبسيط. وارجو ان احنا نعمل شير. انا تعبت جدا ان انا اطلع الفيديو ده، فيا ريت نعمل له شير عشان غيرنا نستفاد بيه. وبالتوفيق لكم دايما يا رب ان شاء الله.